النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستورة الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستورة الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستورة الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستورة الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستورة الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستورة الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستورة الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك
اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور.
قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون،
بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا.
طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بتلات ديسك جوه في الاوضه.
مستورة الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك
جالها خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث دسك جوه في الاوضه. مستور الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالها خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث دسك جوه في الاوضه. مستور الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالها خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث دسك جوه في الاوضه. مستور الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالها خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث دسك جوه في الاوضه. مستور الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالها خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث دسك جوه في الاوضه. مستور الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالها خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث دسك جوه في الاوضه. مستور الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالها خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث دسك جوه في الاوضه. مستور الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالها خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا، طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات
فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر.
النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك
اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعة البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا، انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور.
قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون، بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي، عامل ب3 دسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون،
بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر. النهارده صحيت من نومي جالي مكالمة تليفون بيقولوا لي محمد الهادي معايا. قلت له ايوه يا فندم. بيقول لي انا حضرتك جالي خبر كده ان المصانع بتاعه البوكسرات بتاعتك اتحجز عليها. قلت له تمام يا باشا. طب وايه المطلوب؟ قال لي لا انا قلت اقول لك بس يعني عشان لما تيجي تحب تروح تجيب بوكسرات فتلاقي المصانع قافله بتاعتك. قلت له ماشي مستور. قلت له زي ما في بوكسرات في المصانع انا عامل حسابي عامل بثلاث ديسك جوه في الاوضه. مستوره الحمد لله. صباح الخير يا مصر.